ايش سويت؟ ايش فيك باهي؟ ليش توقع؟ هالمرة راح اسكت لك، المرة الجاية اذا طيح لك شيء ابطلك، يلا كمل شغلك. ليش تصيح عليه؟ انت هذا تعرفه من هو؟ عمي اجاني قال لي يتيم وشغلني وشغلته، فد اثول وكل شيء ما يفتهم. تدري هذا شنو سالفته؟ هذا ابنه حيظل امان يمي، وانا راح اروح للحشد. هذا يبقى امان يمي. بقية بحياتك اخوك حيدر استشهد. الجلال والجمال والسناء. معقولة هذا ابن شهيد وانا اسوي بيه هيك؟ والله ما ادري، هسه سمعت من يمك. حسون بابا. قوم حبيبي قوم، ما اسوي لك شيء. اسف اني. مسحب وجهي حبيبي، حبيبي حسون بارك الله فيك، حبيبي هاي يوميتك مال اليوم وباكر اقعد ارتاح ويوميتك ماشي. حبيبي الله وياك.